مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. وصفة تعليم مثلجات بذوق شوينغوم او العلكة. بدون اطاله حنقول لكم على المقادير. هنا عندي علبة تاع فاني فلون فاني. اليوم استعملت لا مارك هذه كريمه. انا نفضل نواره، ما ولفت نخدم بنواره ولا ايديال تان ملاح. هذه العلبة هذه تكفي لي 1 لتر، عفوا نصف لتر. نصف لتر من الحليب. واش عندنا هنا تاني؟ عندنا كريم فريش، راني استعملت بطوش هذه المره. كريم فريش ايبيس. عندي دانون هدايا ممزوج بالسكر. تحبوا تنقصوا ديروا الناتورال، راني حندير واحد ناتورال، واحد سون غو بصح سكري. هذاك دانون هذاك. واش عندي كاس ما بارد، وعندي كاس تاع لا شونتيي، وعندي هنا لاغوم تاع شوينغام. فوالا. درك التحضير تاعها سهل جدا، يعني برك يكون الماء بارد باش بالخف تطلع لكم، وبالخف يعني بالخف تتماسك. يعني نحطوا الكاس ديالنا تاع لا شونتيي. حاولوا تختاروا نوعيه جيده، لانه راه في السوق واحد النوعيات رديئه جدا وكلها سكر. نزيدوا الكاس تاع الماء البارد. فوالا. نديروا الفلون تاعنا هذاك فاني. فوالا. الكاس هذاك 250 مليلتر، ونضربوه مليح الميكسور. نبداو بسرعه بطيئه ومن بعد نزيدوا له سرعه حتى 4 5 على حسب نوعيه الميكسور اللي عندك. صدقوني هذا الكو هدايا الدراري ما يملوش منه. علاش فضلت اني ندير لكم مثلجات ولا لي كلاص بالكو شوينغوم. فوالا. شوفوا، خذوا وقتكم هنا، ممكن حتى تاخذ لكم 5 إلى 10 دقائق. شوفوا غير تبدا تتماسك. واش نروحوا نديروا؟ نروحوا نحطوا الياغورت ديالنا ناتور. قلت لكم الا حبيتوا تنقصوا السكر ديروا ياغورت ناتور كاريمون، ما ديروش دانون هذاك، باسكو دانون هذاك سكري. راني حنزيد دانون معاهم. يخرج لكم بزاف بنين، وما فيش هذيك لا سونساسيون تاع لي غلاس، هذوك لي مورسو تاع لي غلاس. شوفوا هنا راني حندير 2 مغارف تاع لا كريم فريش. 35% ماده دسمه، هذاك بطوش. وهنا نديروا لا بات. هذه لا بات تاع شويه تاع لو غو. هذا جاي بات. كاين انواع دوك راني شفتها، كاين نوعين، يجي ليكيد بزاف ويجي باتو. هذا يجي باتو، استعملوا الباتو احسن. هنا قعدوا غير تضربوا، هنايا زيدوا واحد 5 دقائق هكذا، كنتم تضربوا على سرعه مرتفعه، يعني 4 إلى 5. شوفوا كيفاش بدات تشد في روحها. حتى ممكن تقدموها تاخذ وقت طويل باش تذوب، يعني كانه مثلجات شريتيها من برا. ولكن انا نسيتي على حاجه، هي النوعيه تاع لا شونتيي اون بودر. درك هنا شوفوا هاي النتيجه كيفاش خرج لنا، يجي اونكتيو. فوالا. ديروا في علبه. انا حندير تاع الزجاج، ولا نفضل تاع الزجاج، انا ما نكذبش عليكم. الا كان علبه بلاستيك ديروا علبه بلاستيك، معليش. ونغطوه مليح باحكام، ونخلوه في الثلاجه، في عفوا بالبراد او الفريزر. اقل حاجه يعني 12 ساعه. يعني ديري الصباح تاكليه في الليل، ديري في الليل تاكليه غدوه من داك. فوالا. الذوق تاعو لا يقاوم. نغطوه.
ونخلوه في الثلاجة كما قلت لكم. هنا شوفوا راني باش تشوفوا كيفاش يجي. تقدروا تخلوه غير شويه برا لو طون يبدا شويه يذوب، بصح شوفوا يخرج لكم كيما اللي يتبع، يعني ما تخافوش منه. لازم ديكونجلي ويبدا يذوب صراحه، ما يخرج لكمش هكذاك. ولا لاحظتوا ما يدير لكمش طبقه من الفوق، il va pas لي كومبوزون تاعو ماشيين يتسيباراو، يقعد اوموجين. فوالا يقعد اوموجين. شوفوا كانك راك تاكل في لي كلاص، يعني شريتهم صناعيه. والحاجه اللي هنايا مليحه انه الدراري مش حيملوا منه، يعني ياكلوا يعاودوا. اني متاكده انه راح يعجبكم وراح تعجبكم النتيجه، وراح تجربوه وتعاودوا ديروه خلال هذا الفصل هدايا. فصل الصيف راهو دخل عندنا، باش ما ناكلوش المثلجات اللي فيها بزاف. شفتوا المثبتات هذوما، الحافظات هذوما تانيت ما تقدروش تعرفوا. شوفوا النتيجة بزاف هايل. شوفوا هذه هي النتيجة، ونقول لكم إلى الملتقى إن شاء الله. مع السلامة.